السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، في صحة جد جد جيده. جيت بهاد story هذا غادي نقول لكم شكرا بزاف على اخر فيديو اللي حطيت، اللي كان فيه واحد التفاعل كبير بزاف. وجينا اليوم نقصروا شوية على البوري، ولكن لقيت شوية ديال الريح، كان شوية ديال الريح، داكشي علاش ما صيدتش. وواحد الحاجة حتى هي رديت ليها دابا البال، ما عجبتنيش بزاف بزاف، ما بحال ما بقاش عاجبني الحال نجي نصيد انا اصلا هنا كاع. هو هادشي هذا، هاد الزبل هذا. ماشي كنقول لكم الاخوان شوية ديال الزبال، حاشاكم، راه ولات زبالة هادي في بلاصتي، ولي بحر يكون نقي ويكون. انا ما خليتش البحر بحال هكا للاسف. ها انتم كتشوفوا الاخوان، اللي كيجيب شي عرام ديال الزبل راه كيجي كيحطو هنايا كيزيدو كيخليو، راه الزبل راه على طول البحر. ها شوف، راه من الراس للراس كله زبل، وفيما كتحط رجليك كتلقى الازبال وكتلقى الروينه. انا راه ال matériel ديالي ها هو، ضروري الطقوس ديالي، ضروري كنجيب معايا المسائل ديالي، ولكن هادشي ما عجبنيش. صيدت تقريبا واحد نص ساعه، صافي ما قاش عليا، صافي جمعت ال matériel. دابا غادي نمشي نشوفو الرئيس، قبيلة بان لي داز من حدايا وبانت لي عنده شي حصيله، غادي نمشيو نشوفو الحصيلة ونصوروها لكم، نوريكم بعدا الحوت. راه شحال هادي ما بقيناش صيدنا، ما بقيناش بنا معاهم. غادي نوريكم الرئيس، نوريكم ان شاء الله الحصيلة ديالو، خليكم معايا.